الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 10 من يونيو، يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم في مدن قسطنطينيفكا وليمن وفي جبهات خاركيف. إضافة لذلك القوات الأوكرانية تشن هجمات مضادة. فما الذي يحصل في الجبهات وتحديدا في اتجاهات زابوروجي؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ودعوني أطلب من حضرتكم أحبائي مشاهدة الفيديوهات التي أقدمها أيضا غير تلك الموجودة عن أوكرانيا. كان هناك ظهرا فيديو نشرته حول إيران. الآن نبدأ من جبهة كوستانتينيفكا، حيث تمكن الجيش الروسي من التقدم في شرق وغرب المدينة. هنا بداية كانت التقدمات على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية في هذا الاتجاه كان قد بلغ بشكل تقريبي أكثر من 1.13 كيلومتر، وبعمق تقريبي نحو 490 مترا. العمليات مستمرة على طول هذه الشوارع. تتجاوز القوات الروسية الخط الرئيسي في هذا الخط الأصفر كما تشاهدونه نحو الأمام، وتندفع أيضا من الجوانب على طول المنطقة هنا. العمليات في هذه المنطقة مستمرة، والضغط اليوم بات في أكثر من نقطة. اليوم لدينا خط اشتباك في القسم الموجود في هذه المنطقة هنا على كامله. تشتبك الوحدات الروسية مع القوات الأوكرانية، والقوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان تأخير اندفاع القوات الروسية، تحاول عرقلة العمليات. ولكن في مدينة كوستانتينيفكا تحديدا الدرونات الروسية تعمل بشكل أكبر على الضغط على المحيط لمنع إرسال تعزيزات وإمدادات للقوات الأوكرانية، فيما القوات الدرونات الأوكرانية غير قادرة على رصد القوات الروسية تتحرك عبر المباني. وهذه هي صعوبة إضافية جديدة في الحرب الحديثة ضمن حرب المدن. أما في القسم الغربي فكانت الوحدات الروسية قد واصلت تقدمها، إضافة إلى ما أحرزته صباح اليوم من سيطرة على هذه المنطقة. فتمكن الجيش الروسي من السيطرة على هذه المساحة الموجودة هنا باللون الزهري أمامكم كما تشاهدون. هذه المنطقة هي بعمق 510 أمتار بامتداد 1.15 كيلومتر. على طول المنطقة هنا أيضا تتحرك الوحدات الروسية في محاولة للسيطرة على المزيد والمزيد. والقوات الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة أمام ضغط كبير، ضغط يمكن قول كي لا يتم حصارها في هذه المنطقة من قبل الجيش الروسي. ولكن شرحت لكم لماذا يتم ترك أحيانا بعض المنافذ كي لا يكون هناك يمكن قول قتال حتى النهاية من قبل الجيش الأوكراني، فتصبح المعركة أصعب، وبالتالي يتركون لهم منفذا للخروج منه طالما يستطيعون ذلك. إضافة لذلك على طول المنطقة هنا تتحرك الوحدات الروسية في القسم الشمالي. سأتحدث عن السيطرة الروسية بالنسبة المئوية لمدينة قسطنطينيفكا بعد قليل. المنطقة هنا تشهد مواجهات بين الروس والأوكران. في هذا الاتجاه الوحدات الروسية تحاول الاختراق أكثر فأكثر، وفي هذا الاتجاه أيضا تحاول القيام بذلك. المناطق الرمادية هي فعلا من أصعب المناطق خصوصا في حرب الشوارع، في حرب المدن. يمكن قول حسمها أو إعطاء تفاصيل حولها، لأنها متداخلة حركة مستمرة، لا أحد يهدأ في محاولة قدر الإمكان لإرباك الطرف الآخر. الآن فيما يتعلق بنسبة السيطرة الروسية على مدينة قسطنطينيفكا، فقد بلغت حتى ساعات المساء 52.66%، فيما الجزء الآخر المتبقي وبعضه مقاوم مناطق رمادية والبعض الآخر تحت السيطرة الأوكرانية. حاليا المعركة لا تقتصر فقط على المدينة، بل في محيطها هنا في اتجاهات مولوشاركا نوفوديمتريفكا، في الجهة الغربية باتجاه دوفابالكا والمنطقة المحيطة تشهد هذه الجبهات ضغط روسي كبير. وإن كنتم تلاحظون أمرا وهو ما شرحت لكم منذ بداية المعركة في هذا الاتجاه، التقدم الروسي حين كانوا يتنقلون باتجاه نوفوديمتريفكا ومولوشاركا كانوا يحاولون تطويق المدينة من القسم الشمالي بالتزامن مع عمليات على طول القسم الموجود هنا الجنوبي. وكما تلاحظون باتت جزء كبير من هذه المدينة
أمام محاولة تطويق على نطاق أوسع والضغط أكثر. ولكن ما فعله الروس أيضا بشكل إضافي وفي وقت سابق الضغط على المياه الموجودة هنا، ما أدى إلى فيضان والضغط على خطوط الإمداد الأوكرانية أساسا قبل عمليات الدخول إلى المدينة بشكل كبير. الآن ننتقل إلى جبهة ليمن إلى المدينة، حيث أيضا سنتحدث عن نسبة السيطرة الروسية بالنسبة المئوية. تابعوا الفيديو. هنا الوحدات الروسية تقدمت في أطراف المدينة. هذه المدينة كما تشاهدون. الجيش الروسي تقدم في هذه الزاوية هنا، سيطر على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. كان التقدم بعمق الكيلومتر، بعرض 390 مترا. تحرك الجيش الروسي هنا. العمليات لا تزال مستمرة. هنا التقدم يحصل بالتوازي مع خط اشتباك كبير للجيش الروسي مع الجيش الأوكراني في المنطقة هنا نحو الوسط. ولكن هذا التقدم أيضا يساعد الجيش الروسي في عملياته التي كان يحاول تنفيذها سابقا. إن كنتم تذكرون، كان الجيش الروسي يحاول الضغط قدر الإمكان لإغلاق المنطقة. هذا ما أهميتها. هذه المنطقة يعني كما تشاهدون الأوكران منتشرين في كامل هذه الأرجاء، وإمداداتهم تأتي من المنطقة هنا، ويضغطون من هذه المنطقة باتجاه العمق أكثر، باتجاه زاريشني. وبالتالي يعني هي فرصة للوحدات الروسية لإغلاق المنطقة والضغط أكثر على الجيش الأوكراني. أما فيما يتعلق بنسبة السيطرة الروسية على مدينة ليمن، فقد بلغت مع ساعات مساء اليوم 20.6%. قبل يومين كانت 17.71%، أي بزيادة تقريبا نحو 3%. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي خاركيف كانت الوحدات الروسية قد أحرزت تقدما إضافيا كما تلاحظون إلى الجهة الشرقية من مدينة فولشانسك. هذا التقدم كان تحديدا في محيط شايكيفكا وفولوخيفكا. الجيش الروسي تمكن من التقدم وصولا إلى الطريق الرئيسي الموجود هنا. هذا هو خط الطريق الرئيسي الموجود في هذا الاتجاه. الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة يعني كما تشاهدونها باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.5 كيلومتر، يعني كيلومتر ونصف بامتداد الكيلومترين. على طول المنطقة هنا تتحرك القوات الروسية محاولة الضغط قدر الإمكان والتقدم جنوبا أكثر. أعود أذكركم، القوات الأوكرانية سبق وأن أرسلت قوات منذ أسابيع من كوبيانسك إلى هذه المنطقة لاحتواء التقدم الروسي. يحاول الأوكران إبقاء القتال محصورا واحتواء القوات الروسية في هذه الجبهة ومنعهم من إحراز مزيد من التقدم. لذلك يعني هذه المنطقة تحديدا، هذا الاتجاه لم يشهد أي تقدم منذ بداية الشهر كما تشاهدون، جميع التقدمات منذ الشهر الفائت. والآن أحبائي نذهب مباشرة إلى جبهة زابوروجي، حيث القوات الأوكرانية كانت قد تقدمت واخترقت في هذا الاتجاه هنا كما تشاهدون في محيط ريزديانكا باتجاه بريدوروجني بالمقربة من الحدود بين مقاطعة زابوروجي ودانيبرو. الجيش الأوكراني تمكن من توسيع سيطرته والسيطرة على كامل هذه المنطقة هنا باللون الأزرق. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية في هذا الاتجاه بلغ أكثر من 3 كيلومترات بعرض 2.5 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة. الضغط كبير على القوات الروسية. الضغط لا يقتصر فقط في هذا الاتجاه، هناك محاولات للاختراق باتجاه دوبروبيليا، بريروكي، كوزيفيتزيفي وتيرنيفاتي تتعرض لهجمات من عدة نقاط مع محاولات للتقدم هنا عند النقطة السابعة. أما محاولات التقدم الروسية أكثر نحو الجهة الغربية يعني حاليا هي مستمرة ولكن بوتيرة أخف. علينا مراقبة إلى أين ستؤول الأمور في هذا الاتجاه. أحبائي هذا كان كل شيء حتى الساعة. أعود لأطلب من حضرتكم دعم القناة بكافة الوسائل الممكنة والمتاحة، مشاركة الفيديوهات، إبداء رأيكم، أشجعكم على ذلك، اقتراحاتكم أيضا. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.